السلام عليكم. يعني مصطفى الحكي. فندق ومسبح منصور ميليا واحلى شباب العراقيين الطيبين وياي، ودا نسبح وما معلومة يا ساعة الطق علوشة يا ولد. يعني مصطفى الحكي. ونتعرف على الشباب، نسب بالخير. علي. حيدر. صلاح. لوفر. عادل. على المايسترو. مصطفى. محمد. زيد. وياني احلى مسبح واحلى سباحة، وبغداد امن وامان، وتحية للحشد الشعبي المقدس والجيش العراقي، وعلى عناتكم المضغوطين المجعوصين. وياني مصطفى الحكي. هجا هبتهن. وياني يابا، وهاي دعوة إلى شبابنا والعطلة الصيفية ودرجة الحرارة 50 وأكثر، وتعالوا وشوفوا فندق منصور ميليا يابا، وهذا المسبح يابا. 6:15. يعني يلا وي وي وي. واخر صلاة المصباح.